بسم الله. ايه مالك في ايه؟ بقالي اسبوع مش عارف اشيل الاوزان التقيله اللي كنت بعرف اشيلها، وحتى لو اوزان زادت ما بقدرش ازود بعديها تاني. انا كده فهمت المشكله في ايه. في الاغلب حاجه من الثلاثه دول. طب الحقني بيهم، قول لي ايه هم. بص يا سيدي، اولا انت ممكن يكون حصل لك اوفرلود على العضلات علشان انت بتحمل اوزان تقيله بقالك فتره ومش بتريح، فده بيسبب ان العضلات تجيب اخرها وما تقدرش تشيل اكتر من كده او حتى تعلي في الاوزان. تصدق ممكن. فالافضل ان انت تعمل ديلود، ده معناه ان انت تقلل الاوزان لمده اسبوع او اسبوع ونص، ده هيخلي العضلات تاخد نفسها ويحصل لها استشفاء علشان تقدر تشيل اوزان اعلى. ولو مش كده يبقى تاني احتمال يبقى انت محتاج تظبط اكلك. انت لو بتاكل نفس السعرات الحراريه اللي انت بتاكلها ووصلت بيها للاوزان دي وعايز تزود، ففي الاغلب مش هتقدر تزود، عشان كده مخزون الطاقه بتاعك خلص، فانت